السلام عليكم، ازي حضراتكم؟ عاملين ايه؟ فيديو جديد من فيديوهاتنا في سلسلة ما تقلدش الأجانب. موضوع بدأ يطرح الفترة الأخيرة، وفي جدل مع مهندسين كده، وناس بدأت تسمع، ومع الظروف الاقتصادية فالناس بدأت تتكلم في نقطة آه، اللي هي عايزين يعملوا سيراميك بين الوحدات المطبخ بس. طبعا انا من الناس اللي ضد الموضوع ده واقول لكم طبعا ليه. كالعاده ما فيش حاجه اسمها بقول رايي وبس، لازم اي راي بيتقال لازم بدليل، ولازم بكلام مفهوم وكلام علمي وكلام موزون، والا يبقى ملوش اي لازمه. باختصار يا جماعه، موضوع السيراميك، الناس بتبص للاجانب في الحته دي. الاجانب ناس عمليه، فهم مش بس في المطبخ، هم كانوا بيعملوا كده في الحمام. يعني تلاقي عند الأجانب في الديزاين بتاعهم تلاقي السيراميك عند الشاور روم، وأحيانا بيعملوا زي متر بس كده، متر في متر حوالين الحوض. شكرا. وبقية الحيطان بتبقى مدهونة. طيب هل الكلام ده صح؟ طيب تعال نشوف. هما بالنسبة لهم يا جماعة، بالنسبة للحمام طبعا مش زينا. يعني احنا الناس بنتوضى وبنبل الدنيا ونحب نعيش حياتنا. وستات، معظم الستات، في ناس بتجيب جرادل وعايزة تلمع الحيطان والكلام ده وبتاع. فطبعا الكلام ده مش هينفع مع الدهانات. حتى لو ده قابل للغسيل والكلام ده، طبعا كلام مش عملي، وكلام مش منطقي خالص. موضوعنا المهم في موضوع المطبخ، حتة حاجة زي كده يا جماعة عشان تتعمل فيها مشكلتين. مشكلة هتكلم عليها بالنسبة للأبر كابينت، وبالنسبة لللور كابينت كمان. يعني الموضوع، انت هتيجي الجزء اللي في النص الباك سبلاش وتقوم عامله سيراميك. طيب بالنسبة لفوق وبالنسبة لتحت، أول مشكلة يا جماعة هتحصل معاك إن في مصيبة وكارثة، ألا وهي وجود تكون وفطريات ورا الابر كابينت او الوحدات العلويه لقدام المطبخ، خاصه لو المطبخ بتاع حضرتك من المواد الخشبيه. لو المهندسين طبعا عارفين الكلام ده كويس قوي. اللي بيخش محل عايز يجدد محل، والمحل فيه تجاليد خشب، وتحت الخشب دهان. جرب كده، اي مهندس مر بالتجربه دي هيفهم كلامي صح، هيفهم كلامي فعلا. لما بنيجي ندخل محل بنشيل التجاريد الخشب من الحيطة، كمية فطريات اللي هي بنقول عليها عفونة وريحة لا تطاق. وساعات بنلاقي بقى صراصير وحشرات ومش عارف ايه نتيجة التلوث اللي حاصل. طب ايه السبب؟ باختصار ذكرت الموضوع ده قبل كده كتير وهقوله تاني. اي مكان يا جماعة حرارة زائد رطوبة يساوي فطريات. فالعفن اللي احنا بنشوفه ده ده فطريات. طب تخيل انت مكان اكل وشرب انت هتعمل فيه تلوث. اسف معلش، عندي برد معلش. فطبعا مكان زي كده لما يتعمل دهان ايه اللي هيتحمل؟ ده رقم واحد. ادي اول حاجه خطوره الموضوع ده. اول حاجه تلوث. تاني حاجه الابخره اللي طالعه من الاكل محمله بزيوت، زي ما اتفقنا واتكلمنا في الموضوع ده قبل كده في السلسله. طيب لما الزيوت دي بتطلع هتلزق في الحيطه. يعني في اوكي، في هود بيشيل وفي شفاط وفي، ولكن برضو ايه، احنا على قد ما الامر ما يسلمش، المكان ممكن يبقى دخنه زياده شويه او حاجه. فعلى الاقل المكان حوالين المدخنه بتاعتي او الهود بتاعي هتلاقي زيت الكون. طيب لما تيجي تنضفه هتنضفه ازاي؟ سيراميك بحته بليفه صغيره او بحاجه خلاص نضف. طب الدهان لا، بيبقى ستك، بيلزق جامد في، فهتضطر تجرح بقى الدهان بتاعك وبتاع، طبعا ويبقى متعب ومش هيطلع. خلينا متفقين. مش تالت حاجة وأخطر حاجة، لو لا قدر الله لا قدر الله محابس الحوض اللي تحت حصل فيها أي تلف وبدأت تسرب مية، شكرا. شكرا. الحيطة عندك هتبقى رطوبة. الحيطة اللي في ظهر المطبخ باظت هي كمان طبعا. وكمان هيحصل تسريب على الجار اللي تحت، لان السيراميك ماده مصمطه، اي ميه بتيجي فيها ما بتعملش مشكله.
انما الوقت انت عباره عن حيطه، ايه اللي هيحصل؟ هتمتص الميه وشكرا، خلاص. فليه؟ علشان ايه؟ يعني انت معلش حضرتك دلوقتي صارف ومكلف شقه سي نص مليون، مليون، مور او ليس اور ليس، جت على الكام الف دول. ما هو اصل يعني مش ده اللي هيوفر، مش ده اللي هيوفر. طب واحد تاني يجي يقول طب يا باشمهندس عشان نعالج اللي حضرتك بتقوله انا اركب بديل رخام. انت جيت كحل عمتها. بديل رخام يا جماعه ما ينفعش في المطبخ خالص قولا واحدا، ما ينفعش في المطبخ نهائي نهائي نهائي. ده يا جماعه ماده بي في سي محطوط عليه اللي هي الصبغات بتاعه التشبيحه وفيلم حمايه بس، زي ستيكر حمايه. فاي حراره طبعا هيتاثر بيها، اي حراره، اي حراره لا قدر الله هيتاثر. منظفات مش عارف ايه بتاع ماده الحمايه بعد فتره الحراره والتنظيف، حراره وتنظيف، شكرا، شوه المنظر. فما تسمعش لحد يقول لك بس اعمل وسيب. يا جماعه احنا عايزين نعمل حاجه صح، احنا مش هنرقع. انا مش عامل مطبخ ومكلف عشان ارقع في الاخر واقول طب اعمل بقى الحته اللي حوالين المطبخ، لا، والحته بقى اللي حوالين البوتاجاز، طب والجزء بقى اللي عند الهود هعمله ولا مش هعمله؟ احنا بنعمل ايه يا جماعه؟ ما نشتغل عادي زي بقيه الناس. هو لازم نقلدهم في طب هم ناس خلاص، ممكن هم ناس عمليه زي ما احنا قلنا، ناس عمليه وناس ما فيش فلوس فخلاص هيعملوا كده وخلاص. وطبيعه طبخهم غير طبيعه طبخنا. يعني ما عندهمش حد بيحمر بطاطس زي ما احنا بنعمل، وبيعمل محاشي ويشوح كبده ويعمل طشه ملوخيه. ما عندهمش هم الكلام ده. وان كان برضو انا ما برشحوش، حتى لو بعمل او بنصح بيه حد بره مصر برضو ما بنصحش. فما بالك انت بقى طبيعه اكلنا اصلا صعبه. فيا جماعه يا ريت الموضوع ده ما حدش يسمعه، ما حدش يمشي وراه، ما حدش ينفذه. سواء في بيتي عند حد من اصحابي حبايبي كده. يا جماعه ما جاتش في الكام الف. انا دافع ومكلف رقم مبلغ وقدره. الكام الف دول خلاص اللي هيوفروا في الشقه. يعني انت ممكن توفر في اي حاجه تانية، ممكن نوفر فعلا في حاجات كتير، بس الحاجات الاساسيه دي بلاش بلاش يا جماعه. ربنا يكرمنا ويكرم حضراتكم، وفيديو جديد مع بعض ان شاء الله من فيديوهاتنا سلسله ما تقلدش الاجانب. السلام عليكم.